وإذا غيدي توانين العسلامة نون مرحبا يسون غير التجارات المغربية في سناف العسلامة نون راهي لاقينا نتزمار في الهلاك ذي الوقاية نهضراوني ذوقاهي لاقي غفطاس الهلاكات إقلان سواطاس ذي ثمورث الناغ ناغ وإذا كيتظن إداريين سواطاس أو نتاك النصايح باش نتظن مارا نغام كارف حذرا إيمان نون أساقي أو نمسلاي أفطان نقرو ناغ الهلاك نشقيقة وقبل لا نبدو نروح نولي لا فيديو ياكي ودنو غالا رغرون. Une migraine est une céphalée vasculaire grave qui est habituellement plus prononcée sur les côtés de la tête, mais qui peut aussi se produire d'un seul côté de la tête. Les vaisseaux sanguins de la tête alimentent en sang le cuir chevelu et le cerveau. Les migraines surviennent lorsque ces vaisseaux sanguins se dilatent et se contractent, entraînant un élargissement des vaisseaux suivi d'un rétrécissement rapide. Les fibres de la douleur dans les parois des vaisseaux sanguins sont irritées et les nerfs entourant les vaisseaux sanguins libèrent des produits chimiques et envoient des signaux de douleur au cerveau. La cause des migraines demeure inconnue, mais les scientifiques établissent une théorie impliquant des changements de débit sanguin et certains changements biochimiques. Les migraines sont un type courant de céphalée chronique. Une migraine classique est précédée par une aura, c'est-à-dire un ensemble de symptômes d'avertissement indiquant l'imminence de la crise. Une migraine dite commune n'a pas d'aura associée. Les migraines sont fréquentes chez les femmes, sans doute en raison des changements hormonaux associés à leur cycle menstruel. Consultez votre médecin si les symptômes migraineux sont graves, persistants, récurrents ou accompagnés d'autres symptômes. Des médicaments préventifs, ainsi que la suppression des éléments déclencheurs ayant conduit à une migraine dans le passé, peuvent réduire le nombre de migraines. وإذا كغيدي سوالين العسلامة نون تيكلت نظن أقلق نغال دار غروان نادا ساقيب لنهضر أفطان نغلهلاك نقرو نغاي من قار شقيقة أساقي ذي محمد جودي عسلامينك يا محمد. السلام عليكم محايا زول في اللام سلام ذا مقران زول قاعد توالين دونك محمد نكوني وقبل نهضر أطاس بوطنن نعم ساقي نبغى نهضر في شقيقة أطاس نبدن ديال الجزائر تظن نطاناكيني نعم نصح أطاس يقسع لهلاك كي مميقار لا ميغران سلوغان شقيقة plus de 15% de la population تمورث même au niveau بسميث مونديال تقريبا 17% لا بوبولاسيون مونديال بوتيتر اكثر سعنوك البروبليم كي لا ميغران ولكن يعني لا ميغران كي لو تريتمون على حساب اللعف لانه كذلك سعن لا ميغران قراحو قرو يتعدي تم خاطر يتصطف سيرف عن سوايع 172 ساعة تقريبا 3 أيام كل يوم في حساب الحالينس ثورة أين يعني العلم الطب ميراد لغان الله ميغران أم كيتصلي ضمام ديال لا فيديو كي ساني لحقنا لي ريشيرش إنك ونفهمر ولا السبة ديريكت كاكي سبة ديفانن إدي تاكن لا ميغران كي ناند ولكن هي دي فاكتور ديكلونشون يعني لان كيران السبات راه كيسلحقن باش تعوض لا ميغراناكي ام كيدنا داوت ما حياه ساكي اد نفهم ذا شو لا ميغراناكي شو ضروري دخلوا قرون بنادم او ميم طون اد نفك لي فاكتور ديكلونشون يعني السبات كي راه كيسلحقن لا ميغران اد نهضروا جينيرالمون سي لا ميغران ثم شطوحر ثم قرات امك ارت تداوض و مام طون ادنف كاين الحوايج لا بريفونسيون اشو دوصان الاطباء خاطر لن ويدي تسكن ان تريتمون من الناحيه الطبيه ميديكال ولن كاين لي تريتمون سما طبيعي سقار ناتورال باش بنادم غادي يخفف في منس ام كي نسني لا فيديو كي اشو ضر ندير لا ميغران لن يزور نقرو لي زارتيراكي كذا يكسوض اللي ذمن ساعان كرا لينير ساعان لينير إزورانا كي لينير ذا سكوسون لي زارتيراكي ملحو نورمال إذا من تسيركولين عادي ولكن مالي يعني لا ميغران تشوفوني زورانا كي وكي قراس اون ديلاتاسيون يعني أدرنونا كي ديال الفوليوم نسن ثورة البحوث هذا البحوث الطبية بغانا نفهم من أي غرف زقن إزوراناكي
يوم مطون يزوران لي نير ذا ندي تسكن كرا المواد كني كي بارتيسيب باش ادفزكن يزوراناكي الحاله ثاكي ضرونت ادنا نبدو لو برومي فاكتور ديكلونشي سبات مزورت انك ستوشي ثلاوين اكثر بركازن يعني مثلا 3 تلاوين 4 تلاوين يقهلك لا ميغرين هذه اللي يوم بركاز وقف السن نتيد سي الحاله نتمطوط مثلي ذي السيكلينس يعني وفدل لي زورمون كي لو شونجمون لي زورمون يقدرون سي لا بيبرتي مرات فلا امي لا مينوبوز دونك ثمطوط ديرون الحياتيس في حساب المعيشه تعيش لو ريتم لا فينس تو سا افيك لي شونجمون بوس مثل لي زورموناكي اتفضل الطاس اكسعان اسميث الهلكاكي نصدع نشقيقه نا الصداع نصفي مقارن استعرفت ولكن نند سما ايموسناون يعني نطبقي نيك باقي سي با اون كوز ديريكتومون خطر اتص لو ذا نيكس عن دي شونجمون هرمونو سما تبديل مم يعني السيكنسن ولكن وسعنا لا ميغرين دونك سي با اون كوز ديريكتومون سي ان فاكتور ديكلونشون اتغلط ضاغن البروبليم بوسميث وعبوض تريك ديجيستيف لان باغ اكزومبل ويقادو تتفغر الماكله في اللسن اكيني تورد ذو الدراغ فغي غاد الدراغ يسعى لي نوزي يسعى سميت لي فوميسمون يزمرس ديكلونشي لا ميغران داغن وكير وركاز ناطمطوه دونك وزميرانه تيلي السبه ديريكتومون ساعه كان يونس قسا محمد سمحيه بغا كانك ديني ثورة لا ميغران كي ميقارن شقيقه اسكو تسد صديق ذا النص كان قرو تنطرن يقرحيك نغزمر قرو اركلث وكي جينيرالمون تسد ذا النفس ومعنا زمرا ستوشي سميت ولكن خاطر لا ميغران بيسكي با دو كوز ديريكت كي ولاش ام كارتي دافيد الدياغنوستيك نسمه ساتي دافيد تمسلي دوك الطبيب ستان دياغنوستيك راه دياسين قارناس لا نامناز يعني مراد فكض ليستوارينيك لا مالادي ناشو كي قرحان الطبيب هذه في قصد فكض خير اللي سيني ام كيد النيض سينض نفسو قروقي قرحيي اقلي فشلاغ ثلاث نغرسل الناس ينض باللي طفي لا فاتيك وزمير غاسل غي الحاس وزمير غرض ولي اغتافات سما قرناس لا فوتوفوبي لا فونوفوبي سما الصوت والسلدره الحوايج اللي سامبل كني ولا ضاغن لان تص قارنك وزمير شما الريحه لو بارفان ايه ثلاثة كي باسكو سيرتو ميم وكذاكش من ذي الحالة النفسية دي تريك بسيكولوجيك البسيكولوجيك يسعى تص الحوايج يسعى لي زيموسيون نيجاتيف يعني عندنا الغضب يعني عندنا الحزن يعني عندنا لو ستريس لونكسيتي القلقة كي كل يوم جينيرال وكيس دي فاكتور ديكلونشون باش اكس الحقن وقرحوا قروقه مقرن لا ميغرين قالوا تشي مليح ذا غن لا لا سمي لو ريتم دي لا في ندير يكشم لو ريجيم ذا غن باسكو وقاد يسعى لا ميغرين ديجا باغ اكزومبل لو شوكولا تنطفي دوموند لو شوكولا مي لو شوكولا بعد الوالده ستان فاكتور ديكلونشون انا طاس الحوايج راه تشظ اخر نون اكسالين سما ديال الوجع لا ميغران نفسالين مليح شغل الشيكولا شغل الحوايج صوض لي دروكا كي الدخان وكاد المساله ان شاء الله ما راكشم الماكله الا قرات تشوض الحاجه الا قرا صوضه من الدخان مشرب باش الحق راه ايمانيك اللي طا مقرن باسكو اللي طا موديري يمكن مدني غسي 72 ساعه لنا خطر ونا راي لحقنا لا ميغران سيفير لا ميغران يقرح وقري وعر مليح توعر مليح والناس ما في 3 سنين 4 سنين 5 سنين سي بور سا لا ميغران اللي تريتي تتداوى اونتر جي بي يعني طبيب لا فامي ان سامبل دكتور زمرات الحق للنورولوجيست لو سبيسياليست يعني الاعصاب وقرو نعم دونك محمد اما كان نحسو بلي شقيقه اذا شقيقه ينسعى صديق اما كان نحسو ماشي ذا طانو قرو تم يسد هذه روح ماشي يمكن دنا سعاد الحق ماشي كل طانو قرو كل وجع قرو اسنني شقيقه
انت الطبيب راه شخص خاطر ما تحضر طبيب السنة السطفي واحد دو فوا بار سومان عقلي صعيغ نفسو قرو الجهة يقري قرحن توالي شغل قرناس الاورا فيزيوال الاورا فيزيوال كي اتوالي دي فوا يفطيو جن اتوالي ثافث باسكو لو بروبليم سي او نيفو اوكسيبيتالير دو فيراكي سي il est relaté avec le nerf optique داخل ماشي ستان بروبليم مي الاقراح الني لا بريسيون لا ديلاتاسيون ني بوسميث ايزوران راك يتجن اتوالي ثافات اتوالي دي فطيوجين دي فوا تولي تريسيتي اكس الحق اتوالي دي فوا شغل ضباب ان اورا شغل يوث تفات تم لالتكاكي دي فوا سي بور سا وكي قال لك لا ميغراناكي وحملنا ذولين ثافات يحملنا دي غلقوك سميث فخامتي سي الذي اللي طلع من الداخل باش يزمر هذه الطس دونك كم كي دني حياه ما يروح يونار طفيف سيف كليسان بطوما سيني النفس قرو كي تحسها قرح مليح اتيسقسي من مي كي ديفدا شحال يطف ميم طون سيني قالو طاطا صغار مليح وحمل غرس مع هذا صلاغي صوغان وحمل غرس لا درز بوراش مشطاح وزمر غرض ولي ثفث ومن بعد لو ميدسان سليستوار الناس اري كونفيرمي بلي سي اون ميغران ومن بعد الى ان دوغري سما لا ميغران تختلف على حسب الوجع على حسب لا دوري شحال يطيف العفذا كاس كواسين 12 شهر 12 شهرين 3 شهور ذي الناس يفكلوا طريطمون في الحساب جينيرالمون تزمر تروح تصود حاشا لاسبيرين نا باراسيتامول نا ليبوبروفان نا ديكلوفين سي دي زونتي انفلاماتوار سين دواوي كي تزمرك تروح مي لو بروبليم مراد تغالكني دونك تزمر تلحق على لو سبيسياليست النورولوج انت سي لوي كي دوا تو بروندو شارج خاطر لا نكرا لي زيكزام خاطر لا نكرا ندواويز من ضرات نتفقد يونا قالك نولي صنع لك السكر ساعه البروبليم اللي راه وقادو غال الضمان اسم لو سبيسياليست انت ما يخدم لو دياغنوستيك كيخدموك لي زاناليز هذه زرا شو الدول العاليه خاطر الطاس الدواوي قال لنا يعني عنان الامر كي نعم زقليت هضرت في لو تريتمون البطانكي شقيقه سند باللي لان دو تريتمون زعما ضغطينا دا شو لي تريتمون ياكي يعني تريتمون ميديكال نعم سند باللي لان تريتمون ميديكال الى تريتمون تريتمون ناتورال تريتمون ناتورال كي زعما هذيك شم ديال لا بريفونسيون مثلا حياه لو تريتمون ميديكال امكن بدنا غا في حساب لا سيفيريتي في حساب الوجع حتى كان دي زونطالجيك يعني الدوار كيكسن الالم الدوار كيكسن لا دولور لكن مثلا موديريتا مش تروح كان كني ومن بعد تروح وكي جينيرالمون استعمل باراسيتامول 3 لي باراسيتامول بار جور 500 ملغ اللي يسمى كومباني داسبيرين ومام طومه تلحق الانفلاماسيون شويه مقرط هذيك شمل ديكلوفيناك وكذا الايبوبروفان وكيسي دي زونتي انفلاماتوار كيكس الانفلاماسيون ني ومعنا ما يعني باش ما سون دويا كيني يزورني يكشوفن ماشي يكشوفن خطي ماشي ويكيسي دي زونتاجيك يعني كيسنحش الالم داكو هو كذا البروبليم ديال الميغران تصوض الدواء اتكس تومبورير ومن بعد زمر دوغال سي بور سا مراتيلي لا كوز انكوني يعني سبوت بان مليح يوعر باش تخدم لو تريتمون هذا هو دونك نهضر في لو تريتمون ناتورال لو تريتمون ناتورال او مثلا حياه واكي جينيرالمون ما رادكش من وقاد نيكس عن اون ميغران سيفير يا دي ميدسان باسكو يا بوكو دو ميديكامون اتلحق قدر يوث الله ليست عند استعملين كان لي ميديكامون مقارن لي تريبتون داك سيتي ليست دو ميديكامون طاسي قلان لي تريبتون كي الزاجيس باش تلاكر الماده اتسحب سن وسلحقنا راه باش تشوفني زورانني لا سيروتونين مقارن alors c'est des dizaines de médicaments العشرات اللي ميديكامون دونك الا كنفهم باللي الدواء كي يساعد دي زيفي سيكوندير
صافي يخدم اي نظام بيان سور لان باغ اكزومبل ثورة مراتو دي زونطالجيك هكاكي حاشا باراسيتامول دي فوا لانه قاعد تروح انا الكوكودامول لا دوستام قرات يزمر يخدم المشاكل ديال المعده ينس يوم مطوس يخدم المشاكل كوسميت دي ثاسينس الكبد لان اللي قرص باراسيتامول بويزون لو بوازون دي باراسيتامول الباراسيتامول صح اكي كسق راحو قرو ولكن مرات ذومض في اللاسات طاسه كاث دي فوا 6 كومبريمي بار جور ناشو تخطر مليح يقرحيك وقرويك زمرك يخدم الليفر بويزنين سما البوازون ايثاسينيك ولا ثورة البروبليم دي ميديكامون سورتو المشكله لا ميغرين اك تسوى تدور وتكونترولي دار مالك دي فوا سي زعفسي القلقني انا تاثر في اللي كتواضع كتحاش دوي استقرض ادو ثا دوا نامبورت كوا المهمه يقص التص اخر كيما الحق ما الحق لا ميغرين سيفير سي بور سا اجفض كان فرنسا باغ اكزومبل يعني عندنا لي ميغرين تسوا مليح فرنسا إذا مني مقارنة تسكنتنا في الحوايج كي لا ميغرين تروح ظل الامريكان باغ اكزومبل يا سي دي مليون دو بيرسون تروحوا نرا الخدمه باسكو في لا ميغرين دونك ايكونوميكمون إذا من هذا نقص مليح سي بور سون بعد مراد نهضر ان شاء الله في لي ميثود دو بريفونسيون اي دو ريلاكساسيون اد نجبد كرا لي طريتمون كينا لو طريتمون ناتوريل راه كيكسن لا ميغرين بلا ما الحكومه نسعى لطريتمون قاعد نهضر في اللاسون بعد ان شاء الله بلا ما الحكومه تفكادو كيدير منك دونك لو بروبليم دي ميديكامون ياكي سي دي ميديكامون سما اكس عند دي زيفي سكوندير او ميم طون زمرنا تاثرنا في بنادم ولكن ما تلحق لو سبيسياليست لو نورولوج لو نورولوج يسعى ان شيما دو تريتمون نا ان كوندويت ا تونير زات كل شقيقه كل يوم في الدوغري نساس يخدم تريتمون دي زونتالجيك دي زونتي انفلاماتوار دي فوا لحقنا اليوم ندوق الناس اميتريبتيلين لاميتريبتيلين كي تسكن توجد يسعى لا ديبرسيون غير بنادم مني لاميتريبتيلين 5 ملغ باش تجي هذه تصدق باسكو ساعه لو بروبليم دو سوماي لقى هذه الحس سما وكاك ساعه لا ميغران سيفير ثم عشت توعلى تفض ما يحمل والو الرشيس دي فوا ماخذ من صوت دم مشطوح انت سيسل دم قرن تي فوا الا قاسين شومبر فيرمي هذا سيحس مليح نعم محمد لا ميغران كيني اش يزمر بنادم من غير دواء شي يزمر بنادم هذا يخدم باش يسحبس لا ميغرين سما مادنو على الدوزيام تريتمون كي لو تريتمون التيرناتيف يسقارن نا العلاج الطبيعي لو تريتمون التيرناتيف يا لي ميثود دو ريلاكساسيون مي مقارن الطباقي باسكو تو لي نورولوج و لي سبيسياليست لي ميدسان البريكونيز هذو صافي الطباط نقرر بيان سور الاعصاب نورولوجيست ميم ميدسان جينيراليست بريكونيز لو تريتمون ناتوريل كي اي غار لانه قاعد يستعفى ينسكس لا باغ اكزومبل ذي الغرب ناون شين دون لي بي دو ليكستريم اوريون لو جابون لا كوري تو سا استعمل نطاس لاكيبانكتشر سما التداوي بالابر الصينيه سما مكيس قارنتي سكناتين ني داوي سكناتين دونك ويجيد العلم غران في الناس مي ماراثو غرض الجهه اللي ميدسان قرنستو لي تريتمون كي سما يا با دو ريشيرش سما شغل بيان سبيسيفيك علميا سولون لي لوا دو ريشيرش دون دومين ميديكال كي بروف باللي سما لو تريتمون ناتوريل كي هادي داوي لا ميغرين قرناس اللي ميثود دونك تيسكناتينا كي خدمت نقرو باش خدمت نقرو خاطر وقاد يغران الدومين كي الابر سينيان لاكيبانكتشر سعان دي شيما دو تريتمون يعني سعان ثيوريقين سنة مكانا كيداوي مثلا كذا باغ اكزومبل لي ستوما مثلا كذا سوا ديزون بحري كل يوم يسعى الكاينس دونك نتا يزران دار ريسيرش تيسكناتين ثني تسكشم قرناس لي زون دو ريفلكس خاطر تغرضوك في بنادم ما قبل ما تغال سبيسياليست اكيبانكتيريست يعني لا سبيسياليتي الابر الا قد تغرض تصوري باغ اكزومبل
عندثن لي بوان راه تخدم تيسكناتين يعني لا ميغرين ومن بعد نهني ساعه الطريقه نسنا كاين تخدم 2 فوا بار سومان بور 6 موا فوا دونك مساعد راه يدري من الحاجه وكديني بلادي لي لو ريزولتا ديالي تو سا دوغال داغناني يعني لي ماساج يا لي ماساج ديفيرون تيب دو ماساج يا ان ماساج سامبل خدمت الموند اويل سما شغل الويل دالموند زيت اللوز زيت اللوز بارك الله فيك خدمت زيت اللوز وكي سيدي ماساج كاين يخدم اون دو فوا بار سومان وكي شتي الميثود دو ريلاكساسيون مي دي فوا لي ماساج كي صافي باش اقروا ما نخدم الماساج باسكو ميثود دو ريلاكساسيون باسكو دوني ثاقي لان تصل المشاكل اللي يون باغ اكزومبل يديفورسا هذا المشكل يون خدمه راه ستان بروبليم يون ساعه المشاكل الاجتماعيه كي وكل نهضر في لاسنس دي بروبليم دونك اسي نو لو ستريس كي نناتج بلي زعما ديالي سي ان فاكتور ديكلونشون ذا السباره كي ديكلونشي لا ميغران كي دونك سلي ماساج كي يزمر هذا ينقص ستريس في مانيس دونك ونزماد نقرب لي لو ماساج سي ان تريتمون لا ميغران مي سي اون ميثود دو ريلاكساسيون هذيك لو ستريس باش بنادم هذا يستعفو باش بنادم ومن بعد الى قرنا سن انديان هيد ماساج لو ماساج انديان اندو قرو وكي سلك تافر ذاكي سقرور ذاكي الزيساي هكذا يخدم دي ماساج مي توش سيرتانمون سميت لا سيركيلاسيون اذا من داخل لو قرو يا دي ميثود تخدم لي ماساج كي تسطف صافي سمح لي محمد باش تعاود 15 قبيليت صافي الماساج كي النهنديا خدمتي وقرو خدمت كي سلك تافا كي سيد فيروسا هناك كي وكي ماشي كلي ارو قرور ذاكي يا دي ميثود مثلا تخدم لي ماساج شانا الحوصيه غير ذاكي ام كان يا دي موفمون في زوران باش يزوران كيلحوني زوران باغ اكزومبل وخدمنا لي ماساج كاد سالين ذاكي ادخل منك كي ساعه نشيمار مكان تبع الماساج كي دونك لو مال دار ديالسن ذاكي يخدم لي ميثود دو ريلاكساسيون شاك ميثود كل ميثود لا ريلاكساسيون ساعه تورقت قرناس ميديكال كلينيكال اكزاميناشن داشوت زعما تا ورقتني لا توك المعلومات لو نو ينم لو برينون داشوت هلكاض لي كونتر انديكاسيون تريتمون باش هذا يولي مثل هلكاض كرا لهلاك باغ اكزومبل تصعود ليبرتونسيون اكيد في لا طونسيون ثوني وتساعد دار الماساج اي غير باسكو تسالي لا سيركيلاسيون اذا من ومام طون لا طونسيون تسالي دونك لان كرا لي طريتمون نهني مقارن توت لي سبيسياليتي دو ريلاكساسيون ساعني وث الحاجه قرناس كلينيكال اكزامينيشن فورم يعني لا فورم دو ليكزاميناسيون كلينيك ما راه واحد طبيب غادي يطفي وريق شاشوت هذيك من المثال هذا ليستوار تو سا باش غادي يبدو التريتمون ما ساعد الحاجه باش راكم يتبع كونتر انديكي بول التريتمون ني ومدي خدم راه الحاجه اللي مديني ولي الحاجه ثايا tu vois donc كل عبد il a une certaine méthode il a une autre méthode قرناس le massage par les huiles aromathérapiques يعني الزيوت اللي تواسن العلماء زيوت لي زاروما الا باغ اكزومبل بيبرمينت الا لافندر الا الكاموماي تاكيد الخزامه لا بيبرمينت سي لامونت سي نعناع وقيل لافندر اسونشال اويلز اما دي فوا توصين باغ اكزومبل ذكاذ تخدم دي تيزان سميت النعناع دي تيزان لا كامومي وكي سما سعان الخصائص باش هذه كالمي بنادم فاهم وكي يلزي يوتيليز ميم طون يا دي ريزولطات كالمي ضمانك تو سا سورتو لي جابونيين لي جون دو ليكستريم اوريون كي نتوسنس الحوايج كي لاتاي مراتش الماكله تو سا إلي ريلاكس سميتو ميم طون ينقل الكوليسترول ينقص سميت لي زيدام كلي ومام طون يدير في لا ريلاكساسيون لافوندر الكاموماي وكسميت البيبرمينت تواسن ومام طون ساعات الزيوت دي فوا تستفض 30 ملي وكيف ذا الحبق
وقيل البازيل إلا هو كذا غنى إلا يتعاون البازيل الحشوشه كي سماتو سكي ناتورال يتعاونوش سي دي سبيسياليتي مالا تعرض الاروما ثيرابي لان لاروما ثيرابي لانه قد يقارن سنوات في اللاس باسكو يلا كومبينيزيون زيت باغ اكزومبل تفض 40 مليلتر نزيت اللوز اتصار صنات نقطرين لافوندر اتصار صنات نقطرين بيبرميتاس نتخلط وزميضره تخلط ثلاثه نهار 4 الزيوت افتيكلت اكد فكنا شو الزيوت ما تساعد له ستريس كاين يسخلط باغ اكزومبل بيبرمينت وكذا اللافندر ريت ندير 40 ميل نزيت اللوز ومن بعد تصهن باسكو البيبرمينت اللي نعني اللافندر هكا يكشم داخل سميت الكورن بنادم نال الجسد البنادم غادي يخدم شغل يعني واقي الدواء العشاب زيكا في مغارين لا لا ميثود قائم مقارن سمحيه كمل كان هو اللي ما شدنا في مغارين لا هضره في مغارين زيك في مغارين كل حاجه الساعه النباتي نس الحشيشي نس يستخدم ذي النبات لنا تص حوايج ناتورال سورتو ناك نام دو كديك سموك دون دومين لا بريفونسيون يعني عندنا الوقايه بنادم دائما مليح هذه غراكي هذه السين الماكسيموم الحوايج كي نغاثورا لانت صراحه باغ اكزومبل الانترنت لنا اتصل المعلومات يعني عندنا لا ريلاكساسيون كي محمد نروح ريف ديم مشطوح ودو غال غرغور ان شاء الله غادي نكمل او اذا كان غادي تولين نروح ريف ديم مشطوح ودو غال غرغور
إذا كي غادي توالي العسلامة نون تيكل في النظام أقلق نغال الدرغون باش ندنفك نصايح أف لهلاك أبوساقية لهلاك نطان أقرو نغيو مقارن الشقيقة نغلا ميكران أدو غالا غرغورك يا محمد العسلامة ينك تيكل في النظام محمد باغ اكزومبل ثورا كينيت في بداية شقيقة ساقية زاد شطح كمية كنمسكش ندير الكوتي بسيكولوجيك واقيلا جي بسيشي كاع حاجه باغ اكزومبل محمد ثورا كينيت في بدايد وشقيقه ياكي تبدا دارت صدق قروي يقرح شي طح كان مازالو ثبوي غارا غندي وتولي غارا ثفات نغ اجت الحوايج ولا قرات تشغل ساكي باغ اكزومبل دار ساكي ماشي شقيقه ساكي اشو الحوايج ولا قرا سما قرناس لي زاليمون انكريميني ديال الشقيقه وكذا ما سعيون الشقيقه ظنون سما ديكلونشي نسقيكا اختار تسالي سما ديال الالم ديال الوجع مليح زعما نولي كرا لي فوطو زمر ضغط دفكت لي فوالا لا الشيكولا الا كرمكم الله الخمر لا كرا انواع سما شغل الخمره كي الفان بلون ويجي كل سما رنوني شقيقه ومام طون لا سيجاريت لي دروغا كي سما القهوه طاس على الاكستريم اكثر نوع ديكلونشي سميت شقيقه ومام طون لان لي فروماجا كي لان يكسمان الماكله كي برا يكسمانا كي طاس ويجي سما ثرنو لا بريسيون باش لي زورانا ظنوا دير لاطين مليح لان كان العلماء لي سبيسياليست لا نيوتريسيون يخدم نديرو ريشيرش في لا ميغران هضر نظانا في لا بانان انك الفو ايفيتي لا بانان سورتو مالاتي لي كاريماكي صافي ساكي خاطر ديك السنه تصل لي برودوي ليتي دايري برودكت لي برودوي ليتي صافي لي ريشيرش وكل ايني تواخذ من سويفكي بيان سو لي فرماجنا سميت لا كريم الياورت كي شيكولا الحوايج كي كلي رنون مليح صافي محمد الساكا شي لقات و سي بور سا تسكن ذكرى سميث خراب سميث لي طريتمون راه يصب الناس سميث الكالسيوم دونك ما راه يخدم طبيب لي زاناليز هذه يولي لا كالسيميك هذه يولي الكالسيوم ينيك سانيك الحق صافي ساكي ولا الشيكولا ولا البنان ولا لي كلاص مني خشت حياه خاطر ماشي لا ميغراني ساعه في التجاره واقيلا طاس والتجاره ساكي ما تخدم لي ميزيوك باسكو لا ميغراني كي ما تروح تصعد نفسك قرحيك فوطوفوبي البرويس الدارا وحمض صرد البروي لي فاضا الدراد تصعد لي نوزي الفشله الحوايج كلها نعم كانت سمكتير باللي امان سي تري امبورطون صافي امان الناتج دائما ديال الحصص كذا حميد انك وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون امان نكوني نتواخد مسوام صح بليس 70% كلي دائما دونك امان حوايج امان المينيموم 2 لتر بار جور سنه لتر خاطر ساعد الحق لا ديزيدراتاسيون داغن وزماك تاك سميت لا ميغران مي تصعد قرح وقرو ذم قران ما سوى لا ديزيدراتاسيون تصدر من دونك لا زعما ديال سيت ان فاكتور ديكلونشون بدي فيك لا ميغران رزدات نعم نروح ان اوتر تريتمون ناتوريل ديال الحجامه وقيد الحاجه العالي نكوني نهضر دوكا في لي تريتمون دو ريلاكساسيون نهضر في لاروماتيرابي نهضر في لو ماساج اندين هيد ماساج لان تصل لي تيرابي لا ريفلكسولوجي ويخدم لي بوين دو بريسور سمحي كان محمد سنيني غا في لا فوتو نزمر نوري لا فوتو منين الحجامه تقرع ثني مشطوحين كمل محمد هذه تندي دي ليماج دي اين يعني الحجامه مدنيه نعم تاكي وكي بار اكسبيريونس مدينيها بار اكسبيريونس تمثل حياتك كشم ديال تريتمون التيرناتيف العلاج الطبيعي لان الطاس يسعى لا ميغران سعى شقيقه ياكي خاطر لي ريشيرش ساني لحق ليناك باللي لان كاين المواد دي سوبستانس كي سون سكريتي اروح رسمي داخل ايزورانا لي فيسون نهني مرايلين ديالنا اون كونستونس بيرمانونت خدم لنا سميت لا ديلاتاسيون ناج فداكي زوران السوزورن دونك بار اكسبيريونس وكذلك خدم من الحجامه
يعني كوم تريتمون ناتوريل تسعي مكان ينس تخدم شاك موا بوندون اون دوري دو 5 موا يعني 5-6 بردان صراحه شقيقه. il faut faire des recherches il faut faire beaucoup de recherches لان كان لي ريشيرش يخدم من دي لونجلتير قرناس كابين ثيرابي اند مايغرين يعني الحجامه شقيقه خاطر نكون يدير سلمن نسعى الحوايج اولا الرسول صلى الله عليه وسلم اسمي يروح الاسراء والمعراج انك ما مررت من بملأ من الملائكه الا وكلهم يقولوا لي عليك يا محمد بالحجامه يعني اسمي كاع الرجل الرسول صلى الله عليه وسلم سيقنوان ان يكونلاش ثمناطق نديو عندي غاره وفغرة جماعة الملائكة ان الناس محمد صلى الله عليه وسلم وصي الامينك الحجامه اخدم الحجامه وقيل الحديث صحيح يعني الحاجه ثم قرات امك الملائكه يوصلنا الرسول صلى الله عليه وسلم باش هذا يخدم الحجامه لان الرسول صلى الله عليه وسلم انك خير ما تداويتم به الحجامه انك ان كان شيء خير في ادويتكم ففي شرطة محجم أو شربة من عسل أو لذعة من نار يعني خير الأدوية الخير الدواء مقارنة وكليد الحجامة خاطر لا بريفونسيون أولا هكذاك السموم سي الجسد سي من إني كتكسوك السموم التوكسين ني ومام توكس الحو لا سيركيلاسيون إذا من إنك مليح الجهاز المناعي إنك أذيقو ومام طون الرسول صلى الله عليه وسلم يليون الحديث سبيسيالمون في الحجامه لان ما رسقسيدو منك خير ما تداويتم به الحجامه ان كان شيء خير في ادويتكم ففي شرطه محجم نون سولمون الرسول صلى الله عليه وسلم يبين لديناك باللي احتجم الرسول صلى الله عليه وسلم في وجع في ظهر قدمه بول لي دولور الرسول صلى الله عليه وسلم يخدم الحجامه قجاريس باش ديك صلا دولور يحتجم في ورا اسمه بورانيماتوم اذا منك يتزوج معا يخدم الرسول صلى الله عليه وسلم اذا احتجم الرسول صلى الله عليه وسلم وهو محرم لشقيقه كانت به يعني ان الرسول صلى الله عليه وسلم في شقيقه يخدم الحجامه دونك واقي الا كنخمم مليح الفو بيان بونسي كومون فير سميث دي ريشيرش ادناوي مدنيكس عن شقيقه الفو لي سيرفيي ساو نخدم الحجامه نولي لي ريزولطا سنتنحو باسكو بار اكسبيريونس ويكيكس عنوك لي ميغران ما خدم الحجامه وفيرا ميزور ما خدم الحجامه وفيرا ميزور وفيرا ميزور كاين لا رغوري شقيقات ذوات الحجامه كاين ذا مزوره دي هضرنا افتاكي الحمد لله وفي دوار غورس اسمي الله اسكا يا 20 طونتوره ثلاثه طافيه ثورقت وزمر دارت صار باسكو تصعد البروبليم اني الشون فيزيوال اني كقرحان وزمر دار من بتصغر ثورقت ميس الحجامه الحمد لله سما كل شيء دونك كم كيدنا هنا ستان بروبليم دو سكريسيون دو سيبستونس يعني المواد كي راه نسقرو ممكن اذا من راد سوفاض الناس نقصد المواد فالانسان هذه حلو دونك الحجامه سي تا ميور طريتمون ولا كايني الدول العالي مليح يعني انا نقرح اقرو يعني خاصة الحجامة وكي ماشي نكون ديالنا الرسول صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى دي الضرر كان كني ويرناد الملائكة سبحان الله يتوصلني كنوان باش يخدم انت الحجامة دي يوصل الأمة نسي الحجامة دونك الحاجة وكي دونك ابار لا ميديسين اورتودوكس لو ميديكال المسلي دوكا في لي ثيرابي التيرناتيف دواء طبيعي بارمي او تكشم الحجامه هذيك السنه عماه وشنا محمد صافي زمان دنيني باللي الطناقي وين يتفنى الطناقي يزمر غادي يحلو لا الحاجات وكي لي بيني نسمى الطناقي ماشي الحلاك ويحلونا صافي وشوف دي فوا يا دي مالادي او نيفو دي سيرفو شغل ان شاء الله ربي غادي يمنعوك المؤمنين طن الكونسير لي تيمور سيرفو زمرنا دفك دي دولور شغل لا ميغرين مي سي با اون ميغرين دونك دي فوا الا قتولد لو سبيسياليست انت مارست تفقد لي سامبتوم اشو كيضروا لي البو ديفيرونسيو يا لي سيفاليس نقرحوا قرو قال مي لا سيفالي دو ميغرين مع ساعه لي سامبتوم ساعه لي فاكتور ديكلونشون وكل يوم في الحساب الوجع راه يخدم له طريقه موياكي دونك سيتي مالادي سما
شغل الزاويه شو درنا نكونين لا ليست قال لي ميديكامون سي دي ديزان دو ميديكامون شاك فوا دفع الحاجه مي ماشي تداوي ديريكتومون هكاك تكالمي لا دولور تحبس مي بوتيتر il va se déclencher زمرة دوغال تفهمها سي بور سا انك الحجامه نجربيت سي ان تريتمون ناتوريل كي ني با كوتوس ما تخلي الزلطه سيديري من اكدي فيك نفع مقران. نعم محمد زقليت ند باللي لان 4 تلاوين صافي ذي 50 مدن مايلين 4 صدق ذيلين 4 تلاوين اكدو وركاز انا يظنن تسمى فهم دينا باللي تلاوين ساعه تتصل هذاك لا ميغران مرات كومباريض ريركازن صافي قال لي شال مونديال ماشي صافي يون بوفريد ذي الشهر زمرنت ظننت اقروين سنت سي نورمال صافي ماشي الحاجه وكير ان فاكتور ديكلونشو يعني السبارك ديفك لا ميغران الني رنت باللي كيدني هرمون